my bitches with dime fingers. Real niggas fingers on nickel plated non-triggers. Won't see my enemies defeated. I catch them while they. Don't waste my time as I walk through the valley, tugging in the hood with the scenes I can carry. Carry 'em like babies till they gon' get petty. Can't hide the feeling by the streets gon' bury all my dreams. Fuck flesh and lights, I'm from the backseat. Second hit these, I came from the ghetto, y'all know what it is. In the streets you gon' freeze. Friends and enemies say fuck the police. No smiling, no cheese. Hear a lot of lot looking staring overseas. Fuck all these bitches, no love in the verses. Look, a lot of rappers made a killing out of curses. These nowadays spit the same fucking versions. Give my whole life thugging out, fuck all the sponsors. I'm falling out the cash, burning like a cigarette, falling like the ash. I hypnotize the mass, running out the cash, back slipping in the trash. Getting money slow, fast, blowing out of stash. أنا نقص صعب كالعادة. Here we gon' get it with the clash. Boys looking. أو juste يكتب commentaire ثامر، يكتب ثامر commentaire تاعنا فيديو. Cops come and get 'em, put 'em in the cage, fall back from the zero. live بالروزاتا اليوم. انتم بركة تشربوا الروزاتا، حتى نحن نشربوا الروزاتا راه. My people got a views telling we won't feed 'em. آه وينك ثامر يا خويا؟ صح الناس كلها الناس خويا. جبت لكم rappeur امريكاني اليوم. شكون TMC هذا؟ Riches live long, fools die young. They happy 'cause we suffer when they just having fun. Shoot 'em with the gun, now you gonna run. If police tryna hit me, make these bitches go blind. Love to chillin' these dogs. ثامر اكتب لي commentaire صاحبي. Just to get these dogs, but these dogs are smart. Fredin' on you when they keep selling drugs. When you put them in the jail, if you can't give them dogs, قعدوا شيخ give them hugs. ترجع على الاخر شيكاغو بيرز صاحبي. How they gon' feed the families, stressing in the streets, getting smiles off the cannabis. You take advantages. حتى انا كيفك يا رضوان، نستنى في TMC زاد. You fuck the politics, people need to eat, can't feed them fucking promises. Look, I've probably been the only that has spoke about here. Look, I've probably been the one that is being so clear. Look, I'll probably give you a tip, you can trust in your shit. If you wanna go to war, homie, you gotta lose fair. ثامر اكتب commentaire صاحبي، اكتب commentaire خويا. خويا هاي انا استنى صاحبي. هو خاطر بالايفون وانا بالسامسونج، ممكن هذيك علاش المشكله شنيا. AVO Music. ها كان فيتيتو ال live normalement جاونا به تو. هاكا c'est bon، هاكا جا تو ثامر. AVO Music. Here we go. جاونا على جاوتا normalement جاونا به. ثامر جا. خويا شنو احوالك صاحبي؟ ما انا مشكلة بين الايفون مشكلة سامسونج برجولية. هو اصلا الايفون معقد برشا فهمتني. هذاك علاش نكرز منه حتى نكرهه. ايه مكرز برجولية تعبني انا باش نشوف مع روحي نشوف مع حياتي تعب زبي برشا. لا انا شيخ على ال live بالعرض، خاطر بالعرض تمشي بالرسم. المرة اللي فاتت عملناها بالعرض جات مزيانة وقتها، في وقتها حليته انا في النمرة نتاعي. هاي هيك تنجح وليت عباد معاك تحل في الفيسبوك نتاعك بالعرض هكا. يعني يا خويا ذا يحب الطول الايفون انا شعليه يعني. هو براون خويا بحذاك. تخش عليك في شباك طالع عرفتها. تعرف براون؟ خويا السلام عليكم. والله براون خويا الغالي شنو احوالك؟ باهي بس الحمد لله ça va انت؟ عايش والله يا خويا من احلى الحاجات في ال hip hop تاع تونس. يا خويا يرحم والديك يا ثامر. يا خويا بنتي يا خويا تعامل مع برشا عباد هذايا الناس الكل تريسبكتيه تقدر. خويا عنده خدمه نتاع شنو هي ال graphic designer فهمت. اول ما بدا يخدم هذا يخدم مع امريكان. اول حاجه خدمها اول cover خدمه خويا، اول cover خدمه سي عليا انا ذاك. c'est normal صاحبي. فهمتني؟ ولا بالمعروف. اكيد، اما بعد بدا يتعامل مع ناس professionnels، معناها الاكثرية من بوسطن، فهمت؟ يشيخوا على خدمته على الاخر ويحبوها مش normal. فما عباد خدمت معاهم الالبومات، فما عباد خدمت معاها كتب، معناها فما كاتبه سويسرية عشان عملته الكتاب هذاك. عندي كتاب. كتاب يحكي على ال culture hip hop زاد، ال cover خدمة هو، فهمتني؟ برشا برشا فازات مزيانين على الاخر، انسان créatif على الاخر وذكي برشا في المجال نتاعو، يكومبوزي موزيكا غير بركة. ما تعرف انت يا كحلة، السياق نتاع البلاد وفهمهم للحاجات هذه مازال رديء وبطيء، يعني متخلف. طموحات صاحبي. à part تقتل طموحات، طبيعة المجتمع هكاك، طبيعة مجتمعنا للاسف يا كحلة يا خويا تاعب، مازال ماهوش cultivé في الامور هذه نتاع الفنون هذه الجديدة الشبابيه، يعني اللي فيها الشاب ولد الحي الشعبي ياكل يفرض روحه ويقول كلمته، تولي عنده راي معناها في المجتمع بال art اللي يعمله، بالفازه الذكية اللي هي فازة ذكيه، enfin حركة ذكية الراب اللي هو élément من les éléments تاع ال hip hop، فهمت؟ يعني حاجة يلقى الشاب وال jeune ولد الحومه الشعبي فيها روحه باش يعبر على يعني الحريات نتاعو، حياته، وين يعيش، يعني حاجات من النوع هذا، فهمت؟ هذا شنو بالضبط معناها. انا ما شجعوكم حتى حكاية في البلاد. لا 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 لا، مش طالب تشجيع هذايا، الدولة ما تشجعكش، تو الدولة تعرف شنو تعمل. حتى اخي فما عباد عملت des vidéos معناها يشجعوك، ما نعرفش انا، ما شجعوك. الدولة تعرف، الدولة تشجع، الدولة تشجع وتسيبورتي وتبروديوسي نتاعها اللي يخدم مصلحتها، فهمت؟ اي باش تدخل منه فلوس. فما عباد مثلا في تونس سيبورتيوهم ولا علينا في ذكر الاسماء، وطلعوهم ب façon indirecte معناها، فهمت؟ طريقه غير مباشرة، فهمت؟ يعني هو حتى هو في حد ذاته مش فايق بروحه كيفاش تسيبورتا بالطريقة ذيك وكيفاش طلع لل public، وكان من المفروض والمطلوب انه هو يكون معروف في اللحظة ذيك في الظرف هذاك المعين لمصلحة معينة في الوقت هذاك. فما برشا تساؤلات لازم تتطرح في مواضيع هذه، فهمت؟ في حاجات كيما هكا، فهمت؟ فما حاجات خويا الله غالب، يعني من عندنا كثقافة ال rappeur الواحد وثقافة السياسي الواحد والرئيس الواحد والمفكر الواحد، فهمتها، ثقافة الزعامة معناها. ما يكبروش، ما يوسعوش في الموسوعة. ما فماش. يقعد هذاك هو الكل، والناس كل تزيد تكبروا معناها وتحكي به ويكتبوا عليه. ما عندهمش ثقافة التشارك معناها في الأفكار والتعاون معناها فهمت كيفاش؟ principe اللي supporting each others and supporting your hip hop brothers, just like what's going on, just like what's going on in the States. My brother, I've been working with many niggas from the States. I've been working with many of them. I've been working with niggas from Boston. These niggas, they showed me love and respect, me and my brother Brown over there. We've been rocking and working together. يعني الناس هذوما خدموا معاك، ما عطوكش énergie négative ولا حقروك ولا قالوك شبيك يا تونسي انت تغني بال anglais. لا، كي سمعوا ريسبكتيو صاحبي، وكي سمعوا بالرسمي ناس معناها قالوا لك يعطيك الصحه، ويعاود يبعث لك موزيكا ويقول لك هاني انا صبيت وانت هذاك عندك ال verse هذاك، فهمتني؟ وراو ال thème هكا وهكا، وجا نخدموا وخلينا نتحركوا brother، فهمت؟ وكل الحاجات هذوكم، فهمت؟ يسبورتيو بعضهم، اي talent طالع. صحيح، توا عباد تدور في جو على بعضها خويا، باش تسيبورتي في توا يشوفك في الشارع يحسب روحه ما عرفكش، توا يطلع يقعد معك في قاعدة يبوسك ويعنقك، ويطلع في تلفزه في حكاية يدور عليك يحسب روحه عمره ما راك. ما نجمش نحكي معاك، اغزر لك احنا ما نجمش نحكي معاك على الميديا في تونس اللي تتعامل مع ال culture hip hop ومع الارتيستوات نتاع ال hip hop في تونس اللي ما عندهمش، لان الميديا ما عندهاش ثقافة ال hip hop. reporters or whatever, the entertainers that really يعني speak with the rappers, with the artists, they don't have the culture of hip hop in mind. Nobody is educated about hip hop. ما فماش حتى واحد عنده l'éducation تاع ال hip hop في الميديا في تونس اللي يتناقشوا مع les artistes في تونس، فهمت؟ ما فماش. يعني ال public الكبير كي باش يتفرج ماهوش باش ياخذ حتى idée صحيحه، على خاطر السؤال المطروح déjà غلط، automatiquement الجواب باش يكون غلط. c'est normal. ونقول لك علاش. تسال سؤال قوي باش يجاوبك من حيث لا تعلم. باش نقول لك. ويعطي لك كان الجواب وال réponse اللي يحب ال public يسمعه. مش معناها اللي انت جاوبته من قلبك. هو هما جماعة الميديا ذكيين في جانب معين، انه يعرف وين يحط يعني السيد l'invité نتاعو في السياق اللي يحبوه هو، خاطر ما عاملين فيها des formations، هما قارين قرايه، فهمت، ومتمكنين منها ولا domaine ويعرفوا، فهمت. donc automatiquement هي exactement كيما يا خويا ادي احلى كحلة. اكيد. لا كحلة مش قاري كيما هما قاريين، معناها نحكي حوماني. We do it brother for brother, street for street, walk for walk, talk to talk. This is how we do it, brother. It's simple, it's free. علاش تحكي مرتاح، ماكش محدد، ماكش محاصر باسئلة معينين. I don't have to pay respect to somebody from the TV and the media and be afraid of him for whatever. I respond on his questions. صحيح. فهمتني صاحبي؟ يعني هو توا مثلا كيما زعيم هذايا برجولي نحسوا bandit نتاع hip hop في تونس. ما نصورش نحسوا bandit. انا برشا خويا artiste واتي تحسهم خايفين منه، يحكوا معاه خايفين منه. لا ليه؟ ماني قلت لك يعديه بالوجه اللي يحبه هو، مش بال réponse والكلام اللي قاعد يحكي به العبد. فما façon de parler. طلعت برشا رجال تبارك الله، يقول لك راهو نحكي راهو فما شكون طلع قال لك عديت 4 سوايع في استوديو وبعد عداو لي كان ساعة من اللي حكيته كل ساعة غير ربع. شد كيف براون بلي دبوزه من اخوك. فما façon de parler كحلة عايش خويا تاع ال artiste ال rappeur بصفة عامة. فما agressivité مطلوبه باش توصل l'idée بالسيف. اظن الناس agressifs معنا à la base. نحن we are in a war against the system. Yeah. توصل message كي وانا. This is the reality of hip hop started like this. كرهنا ولا حبينا احنا في حرب anti-système، وانت في الميديا هذيك اللي هي في صلب ال système. I don't need to respect you. I don't need to act gentle with you. You're my enemy. You don't have to be fake. You don't have to be fake. Not only you don't have to be fake. I don't have to be polite when I speak to these motherfuckers, because these motherfuckers already they don't pay respect to us. يعني مانيش معناها انا محتاج باش نريسبكتيك في اي معناها interview. كلمتي لازمني نقولها وبالطريقه وبال façon de parler نحب انا نقولها. ما لازمكش تفرض عليا انت حدود معينين. فما برشا مواضيع مستحقه على الاخر انها تتناقش في الميديا في سياق ال hip hop. ما فماش ميديا نتاع hip hop في تونس. كيما شنو ثامر حسب ما انت تتفرج وتتبع في الميديا المواضيع ماهيش قاعدة تتبت مثلا. Where you come from? I'm from the hood. What's going on in the hood? What the fuck is going on in the hood? تحس مع عباد ولا تلبس كوادوات قبل ما تطلع في تلافز صاحبي. ما نعرفش كان تفهم فيا بلغه ال hood بالرسمي. فما It's not about that. You talking to me if you have an issue with that rapper, if you have a problem with that person, if you have a problem with anybody else, that's not my point. I don't have problem with nobody. I'm doing art. I'm doing hip hop right here. Speak to me about the art. Speak to me about my cases. Speak to me about the problems that it made me like this, that it made me saying these words. You don't discuss my lyrics. That's right. You don't discuss where I come from and what made me like this. Who the fuck am I? معلش انا اسمع وحلت مش كمل نحكي بالعربي ولا بالانجليزي. I understand anything. Whatever, brother. We're communicating. Yes, we're communicating. We're communicating. Next time, maybe you shoot to bring somebody from the States. You got me in trouble here, my nigga. I have no idea which way I have to talk, Arabic or English. Whatever, brother. We speak the both anyway. So, فهمتني خويا يعني برشا حاجات seems like misunderstanding. No, أنا فاهمك. أنا فاهمك على الآخر، أما بالرسمي معناها يلزمك انت باش تطلع باش ترجع يلزمك تحكي منين جيت بالضبط، من حومه، كيفاش كنت تعيش، كنت تحكي لما هكا تشوف خويا. تو انا ما نعرفش ثامر حتى راهو ال hip hop وال rap حتى فما عباد تربي مش معناها ال hip hop وش معناها الراب. Hip hop, hip and the hop, it's an intelligent movement, an intelligent يعني مش عارف انا، حركة ذكيه، فهمت خويا؟ حركة ذكيه خاطر الراب تحت فيه ارواح، الراب كان معناها فيه مشاكل، فيه east west، معناها ال east side west side دخلت بعضها، شنعت، جات جماعة ال hip hop معناها باش يريضوا اللعب. ما نعرفش ال hip hop ولا فيه كيما نقولوا شطيح وكلام وبنات و bitches و money. ال système الامريكاني ورجال الاعمال الامريكان الكبار فهموا اللي هذه culture ونوع جديد متاع فن يجب الاستثمار فيه باي طريقه وتحويل السياق وجهه الفن ذاك او الثقافة ذيك في سياق معين يخدم مصلحة كان ال système. هذا اللي خلى معناها حاجات تصير، ال beef كيما بين ال west side وال east side and whatever and Biggie and Pac. بيجي والباك، خاطر كان قعدوا في ال live، معناها بالرسمي كان قعدوا في الدنيا كان تصير برشا حكايات وتتبدل برشا système، خاطر بالرسمي برشا عباد ولات تمن بالتوب. ولا فيه فلوس ولا business، هذاك علاش هو ولد فيه مشاكل و beefs and shit like that وكرتوش ودنيا وعباد موتوا وكذا، فهمتني؟ هذا شنو معناها ال problème في امريكا، بس ال problème في تونس اللي معناها too much fake. fake، there is no motherfucking niggas. Fake in it. فماش real، فماش real. Too much fake in it، too much fake in it. People speak shit، people speak shit they don't mean، people speak shit they don't live. They're just talking about whatever. هذاك علاش انا and that's why I'm doing some videos in the hood. هذاك علاش نعمل des lives مع ال hood، مع الكحلان. بالرسمي هاي العيشة راهو بالرسمي. نسمع، المره الجايه تو نعملوا live صاحبي وجيب معاك واحد artiste امريكاني، فهمتني؟ ولا واحد من الحومه، وتو ندخل معاك في ال live انا ونحكوا نحكوا نحكوا، فهمت؟ جيب لنا خويا، شوف لنا حتى artiste underground غاديك يجيبوا لنا، خلي يرابي لهم خويا، خلي يحكي لهم. شوف والله يا ثامر، قسما بالله العظيم ممكن ماشي نلوجوا على ال buzz والحكايات ولا المشي. فما live عملته 4 ايام التالي في وسط الكاميون، معايا واحد من كحلان اللي قعد يربي، عمل اربع freestyle وات. كان يخدم، كان من ال groupe نتاع T-Pain، كان من ال groupe نتاع T-Pain. حبيت انا نجبدو، ما وديتش باش نحكيو، اما نحكيو في الكاميون، معناها نسوقوا وهابطين لاورلاندو ونحكيو في اللغه. T-Pain قتلوا له بنت اخته، هذاك T-Pain اللي هو عمل معاه شو اسمه ال rappeur نتاعنا الكادوريم، عملنا معاه هو بو كادوريم، سامحني. سامحني، كادوريم راهو عمل مع T-Pain بعد ما T-Pain طاح، على خاطر ال artiste في امريكا راهو هو بسومه، كل واحد وسومه خويا، وكل واحد وفترة معناها الصعود نتاعو. اللي يبدا ضارب على الاخر راهو سومه تلقاه معناها مش normal ضارب، تلقاه اكبر الشركات يعيطوا له featuring ات مع les artistes اللي مقيدين معاه، يعني متعاقدين معاهم، وتبدا عنده succès نتاعو متحير على الاخر. في شو اسمه يعني ما يعبر عنه بكادوريم اللي هو تو ولا ظاهره في تونس بفعل معناها الشرك نتاعو وفعل لبسته. When this motherfucker come on TV، he don't speak about his own lyrics and shit، he don't speak about his own art and shit، he speaks to us about his wearings and clothes and gold and bullshit. I don't need to listen that from a nigga like that. He's fake. Fuck him. Anyway، let's move. يعني خويا من الاخر، يعني خلينا نواجهوا الحقيقه، خلينا تو les artistes في تونس وكي ومفجوع ومهلوس، واي واحد يكلمه يقول لك هذا يحب يفيت، يحب كذا، ندرى شنو. محليك، بارك الله عليك، عملت succès وبرا ان شاء الله ربي معاك وفازا مزيان على الاخر، ونفرحوا وقت اللي العباد تعرفوا كذا، على خاطر هذاك منفعه لل culture، هذاك راهو plus لل culture، فهمت؟ باش كي تجينا نحن génération بعد معناها الناس تعرف وتسمع ال hip hop، it's تولي easy for us to work، easy for us to spread our knowledge. تولي اللعب محلول يولي، صحيح. That's what I'm talking about. باهية، ما مانيش حاسدين حتى واحد، ومانيش نعسوا على حتى واحد، ومانيش رانا نكرهوا حتى واحد، ورانا معنا حكاية. في داره ويخلص له استوديو، يعرفوا يكونتاكتيه ب rappeur ات معروفين، يخدم معاك. اللي خادم مع T-Pain تلقاه زاد en contact. تلقاو contact بالعباد الكل، خاطر هما enfin يجتمعوا ويعملوا battles، يعملوا معناها في يعني مواجهات بيناتهم. ضارب ليه بقدره ثامر، بقدره على الاخر، بقدره. رد بالك فما يا ثامر هبطت معاه لورناندو اللي هي بعيدة 6 4 سوايع على قدره في اللحوم وي existi في اللحوم ومعروف بالكدا، تابع ال groupe نتاعو مش منيك راه. وصارت حكاية، تعرف ال groupe نتاعو اش عملوا؟ قتلوا بنت اخت تيبين. ماكش هابط في فلوريدا، ماك تعيش في اتلانتا عليه خويا، في اتلانتا في امريكا كي تحب تعمل فلوس يلزمك تسرح لاتلانتا، غادي تشوف ال niggas they driving the best motherfucking cars، احسن كراب the best drive في اتلانتا وفي كاليفورنيا وفي الدنيا وفي العالم. These niggas are real hustlers brother، they don't pray. اما تهبط لتلهادي اعطيني الكاي ما عندهمش. Yeah that's for sure brother، هذيك هي lifestyle. فهمني خويا، lifestyle يعني قاعد نشوف فيها. They speak from a reality shit. They speak from a reality shit. They rap from a reality thing, from a real thing, not a fake thing, whatever it is. برشا عباد محليهم على الاخر في ال culture hip hop في تونس. باش نعطيك مثلا اسم، مثلا كاتيبون، ما artiste كاسح على الاخر، معلم صاحبي جرح ومن يخدم وتشد بيه رجال تو يكون artiste international صاحبي على الاخر، artiste بالرسمي هذاك. نتلفت انا كي نلقى كادوريم معناها مخوك الفرص هذيك الكل والطريقة اللي يعيش بها والطريقة اللي يصور بها في الكليبات، ونتلفت مثلا واحد كيما كاتيبون مازال jeune الطفل معناها artiste بالرسمي، الانسان انسان يغني من قلبه بالحق، عنده feeling كاسح على الاخر. صحيح، قامه بالرسمي يعني كاتيبون، فهمتني، ويغني بال anglais bien، ي chanter بال anglais بالكدا. يا ثامر توا انا ما نعرفش من الناحية نتاعي، انا كي نغزر مثلا الكادورين exemple، انا كانسان اشوف نفرح لولد بلادي كي يعمل فلوس، اما نكرز من ولد بلادي كي فايس على ولاد بلادي. يبدا منايك لا، ما هو هذاك système، وال système عايش خويا، هذاك مشاشو نتاع système، مشاشو نتاع ربما اللوح كان يطردوا فيه، رغم عمري ما حكيتها في live، في قهوة اللوح كان يطردوا فيه، نعرف كان يقعد في باردو، نعرف اللغة والدنيا كلها. اليوم ان شاء الله ربي يزيدو، اما عمرك ما تحقر ولاد بلادك، عمرك ما تحقر ولاد حومتك. كان يقعد في الخاصة نتاع باردو وجبد عليه الزمبا بوس، وجبد عليه الرجال معنا في ال live. بيه فهمت كيفاش معناها نتاع خدمة نتاع ميديا استفزازيه معناها لبعض العناصر وبعض مليون ويحطها لك ويفرضها بالسيف باش الناس اللي تتبع هذاك، الناس تصبح تحكي على ذاك، ما يفهم حتى شيء وما ينفعهم في حتى شيء. ما يود الحومه اللي يغني معناها يعمل في موزيكا و artiste ويحكي في حاجات صحيحه، ما يلزموش يتسمع، ما يلزموش يبان، يتغطى بعباد كيما نذوق. صحيح والله العظيم. والله يا ثامر ساعات بالرسمي انا فما تو des rappeurs بالرسمي ضاربين في تونس، ضاربين بالضبط، اما نشيخ عليهم. تو مثلا انا طلعت مع كلاي بي بي جي كان هذيك، طلع معنا كلاي في ال live زبوري نيك في الراس، قلت له لا، قلت له كلاي حليت اللعب مثلا انت في الاسيا بي وسبان و système ودنيا، قال لي ليه كحلة فما شكون قبلي، معناها محليها لعبت كيش تعرف، قال لك ليه يا خويا فما فريد قبلي. انا تو نعمل في ال live مع les rappeurs، وبالطبيعه ثامر انت تعرف les rappeurs نتاعنا كنا ندلوا عليهم ضحكوا، déjà طلعت انت وال big squad محليها القاعدة، اللهم صل على النبي، ناس تاخذ بالخاطر، اللهم صل معناها بالرسمي جونا احلى جو. اما نمشي تكبر معانا وعمره ما يكون rappeur، ولا عمره مش خاطر انت طلعت في تلفزه ولا طلعت في ميديا معناها باش تكبر على الرجال. It's not about that, but it's about the way how you live. الادب. بالفلسفة، برشا حاجات اخرى. كما الفلسفة اخترعوها ناس معينين واحنا وما عرفش كيفاش يخمم، وخارجين على ال culture وخارجين على سياق ال hip hop جملة. ندخلوا فيها بالصحيح يا سيب علينا، فهمت؟ فما مشكلة في الصوت يظهر لي. Ça va الصوت توا الولاد، سامحني سامر خويا، ça va الولاد الصوت توا، ça va الولاد الصوت توا، ممكن خاطر انا حاطه فوق الطاولة التليفون. ان شاء الله توا الصوت جاوب به. توا تسمع فيا بالكدا انت. ال hip hop وال rap قبل في امريكا تعرف يتسمى ال country music. تعرف معناها country music؟ وقت اللي كانوا الابيض محتلين الامريكان، والامريكان عملوها كونها كوسيلة باش يعملوا بها فلوس. ايش كان يتسمى عند الابيض قبل الراب؟ كان يتسمى country music. يعطيك الصحة. ما فهمتش انا شنو هي الصوت، المشكلة نتاع الصوت ولا ما فهمتش. C'est bon تو c'est bon الصوت. فهمني خويا الغالي؟ قال لك قبل كان خويا ال hip hop وال rap وال American music كان يتسمى نتاع الكحلان، يتسمى ال country music. علاش تو الكحلان يوري فلوسه ويوري دنيته ويوري كرابه ويوري عالمه؟ ça va ça va تو امريكا تو. سامحوني الاولاد كنت حاطط التليفون رسمي سي جي وتقع بيزا. نستناو ثامر حتى يرجع ونكملوا نحكيو. ال mouvement hip hop في تونس كسرت امينو. خويا ربي يبقى عليه ستر. نعاودو نرجعو نستناو ثامر خويا، خلينا نكملو ال live ونكملو الدنيا نتاعنا. جاونا شا ما بنا قاعدة، ما بنا connexion زبله كحلة هكا، علاش الصوت ما ثماش؟ نعرفش ترى من الاول من اللي بدينا نحكيو فماش صوت، مخيبه برجولية الفاز. روزات اخوكم كحلة اليوم خويا، اموره في الزيكي بيجي. هريسه عربي جاتني cadeau خويا هكا باللوز، كيما تتباع في تونس، كيما في rond-point حمام لنف، كيما في الميزانتا، كيما في باب جديد خويا. امورنا واضحة صاحبي. live قوي قوي يا ماكسيم، يا ماكسيم كيما يبدا live قوي صاحبي وصوت ما فماش حكاية فارغة. خاطر كي مشات على الكحله تي في ومن بعد برشا عباد برشا رجال باش تدخل تتفرج معناها بالرسمي، حتى des rappeurs باش يدخلوا يتفرجوا. هي تابعة كلها كروز، ولات كروز توا الراب توا في امريكا. ريسيانا اياك لا كان في الاخر تناك صوت. OK مريقل الصوت من الاول. يا مريقل المهم مريقل خويا. ثامر اكتب لي، قلت اكتب لي commentaire، قلت اكتب لي commentaire، قلت اكتب لي صاحبي هذايا نعرف باش تهبط في غنية من غدوه. رايك في الراديو كحلة خويا؟ اسمع انا الراديو نحبه على موزيكته قبل فنه صاحبي، وفنه عاد انت تعرف وانا نعرف ورجال تعرف كحلة شي عايش يحب في الفن، انتوما تعرفوا صاحبي. déjà انا مرة عطيت note في الراديو هبطوه على اليوتيوب، عباد ما نعرفهمش كحلة يعطي رايه في الراديو، تشكولو كحلة يا معلم، راني نشجع في الرجال والعباد، نحب العباد تخدم على رواحها. ان شاء الله تو ما عادش يقص الولاد الصوت بالرسمي. هاكو سي ثامر عاودت بعثت لك وين. Dédicace الحق dédicace للعبسي راهو بالرسمي قبيل اكتب commentaire وانا راني ما احلى عبسي. حبيت نقص على ثامر يحكي خاطر عبسي زاد من اللاعبين الكاسحين oui c'est normal. انسان و cultivé عبسي من les rappeurs المثقفين على الاخر. Non معلم، هذه حاجة ممكن برشا عباد ما تعرفهاش. عبسي تنجم انت تبدا ماشي لبلاصه مثلا وين يخدم هو ما عرفش طريق بواتات او كذا، بارك الله 7 عادي تلقاه قاعد يخدم على روحه خدمته portier 7 بلاش هذا. تلقاه قاعد يخدم على روحه portier. تلقاه يبدا قاعد يخدم على روحه portrait وحال كتاب يقرا فيه. اسمع سيدي، بصحته، ما شاف كان جاي كيما خدمت انا. كيفاه؟ راهو يلزم يشد الباب ويخدم ويغزر لجيب العباد اللي عندهم، شكون باش يخرج سيف، شكون باش يخرج سكينه، شكون باش يخرج بومبا. لا هكا ضرب. فهمت؟ chef sécurité ديما. حتى انا عملت خدمت. حتى sécurité تحفظها ديما، chef sécurité حاشية. يا خويا الله غالب يا خويا، على الاقل يا خويا خلي العباد بحاجة فازة باهيه، معناها خليه مثلا ياخذ وقت باش يقرا كتاب، خاطر ماك تعرف خويا كحلة طبيعة الناس الزواوله اللي يعيشوا في وضع يعني مزري صعب في امور معيشه، ما عندهمش الوقت باش يتثقفوا ويقروا ويتعلموا حاجات جديدة في الدنيا، فهمت؟ ما نجمش تو واحد زوالي يخدم بني باش يروح بعد ما يدوش بعد كذا ينيك يحل كتاب، لا يدوش وينيك النوم طول خاطر نهاره منايك على الاخر. اما نجم يشد طبيب هنيك، ما نجمش يقرا، ما نجمش يتثقف. بني نجم نيك طبيبه، لا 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 اظن نجم يشد طبيبه. نقول لك علاش، لانه non هاك نقول لك علاش طبيبي بني نيك في العجه. كاسترو ربما في سياق اخر، معناه سياق عبثي، معناه من عبثيات الكاسترو، ماك تعرفوا كاسترو. فيلسوف يا خويا معلم، فيلسوفك الكاسترو سلعه. هذيك سياقاته. اما البناي في الحقيقة ما نجمش ينيك طبيبه لامور صحية، وهي كالاتي. البناي ينيك في العجه. انا ما نعرفش نحكي عربية، اما it can happen in the United States. البناي مثلا في ال United States ينجم ينيك طبيبه ويشيخها بالنيك صحيا، تبارك الله عليه، ياكل مليح ومريق. لما بناي ينيك في العجه لهنا ونيك في المشكشك ايره لا يستقيم خويا. non نجم طلعتنا رجال صاحبي نيكو في الحالة، انا هنا وغادي ما نجمش فما امور صحية. بلاد مظاهر، انا صحية والله بلاد مظاهر يا صاحبي بالضبط. لو كان بني ولا هي مصدر لي ويكشخ 200 مليون، سامحني عاد ليه عاد صاحبي بلاد مظاهر. تحكي على بني ربح بروموسبور، تحكي على بني ربح بروموسبور، ولا تحكي على بني تعب في حياته مش ربح بروموسبور، يخدم كل يوم معرفش ب 20 30 الف. نحكي على المظاهر، non مش على اللي ربح واللي خسر، نحكي على المظاهر ثامر. هكذا موجودة في البلاصة كل صاحبي. بلاد مظاهر صاحبي يحبه ويظهر. ثامر سامحني نسالك سؤال، انا نسالك سؤال. باهي خويا، شبيك ما طلعوكش انت مثلا؟ شبيه الهادي زعاية مثلا ما طلعكش؟ شبيه ما طلعش لافيرو؟ شبيه ما انا كي نحط غنية القب، نبدا في live 300 يتفرجوا، يا كحلة شكون هذا وعلى الزبي مش normal، بالله ابعث لنا الفيديو بالرسمي. تراب جاد كي نحط بلاد مظاهر. باهي باش نحكي من عباد معينين يساعدوه، عباد من عباد، يعني فما عباد يساعدوه. connexion قصت من عند مش من عندي، يعني استنى. non قص الصوت، عاود الفكرة من اول جديد صح. تو c'est bon صح. هو déjà فيه متغلغل فيه سي شو اسمه هذايا زعايم، فهمت؟ حتى العبدلي كل نفس الحكاية، نفس l'idée اللي كنا نحكوا فيها قبيليك. فما عباد تساعدهم باش يتعاملوا معاهم ومتفقين معاهم قبل كل شيء على جملة من الافكار، جملة من الاتفاقات، يعني حاجات متفق عليها المؤسسة ذيك نتاع الميديا ولا نتاع التلفزة معاك ال artiste هذاك اللي باش يجيبوا، متفق معاه على جملة من الحاجات، فهمت؟ جب وافيرو هما مع عباد مجهولين للناس، مجهولين بالنسبة للناس هذوك، ما يعرفوش عليهم شنو بالضبط، شنو هما كيف باش يجيبوا، كيفاش باش يتعامل معاه، شنو باش يجيبوا، شنو كذا، فهمت؟ مش يعني مش مضمون، ينجم يغلط لك، ينجم معناها عرش يعني يتحول لك غادي في التلفزة يعمل لك حاجة غالطه، فهمت كيفاه؟ اي لا صحيح صح صحيح، نجم يعمل لك برشا حكايات ماهيش. انا خويا ما نعرفش، انا باش نعرف تونس باش ناكلهم كحلة راديو كيما انت تسمع بها Sirius FM في امريكا لهنا ولا؟ فاكر Sirius FM وتسمع بها انت Drink Champs اللي عملها نورييغا، يجيب قاعدة شراب وندرى شنو وكل شيء عادي عملها هذيك، ويجيب ثلاثة أربع artistes هذيك non مش في ال live، يعملها تسجيل يعمل فيها تسجيل. Drink Champs مسجل، عملوها في ال live على sur فيسبوك. هذوكم الجماعة يقعدوا اربعة des rappeurs وناس تحكم والعباد تطلب بالتليفون ويعملوا des freestyles. الو ثامر، الو الو، connexion عند ثامر خويا الله غالب. اما القب كان يمشي توا نكلموه. حتى هو سب زبوبنا، سب ال public وزب كلهم كلهم منايكين. قب سلعه منايكه. ثامر تسمع فيا خويا؟ جاك تليفون باز. مالا ثامر بالرسمي عربية English بالرسمي. Ajoute-moi حلمته بأمريكا. انا جوتي كمل live يا كحلة. تبعت الفاتكان record من 2008 شي خدمت راي بالرسمي ناس تخدم في حاجة شبايبة. نتبع خويا رضوان، نتبع من حتى 2008 من قبل. ثامر تسمع فيا خويا؟ خويا رجعت نسمع فيك تو. عندك تليفون ولا savoir صاحبي؟ ناي connexion ما عليناش. المفيد تو فما شوية عباد باينة وبرشا عباد قاعد تخدم في خدمة باهية مش باينة، فهمت؟ لازمنا نحن نتحرك ونعملوا ميديا الخاصة بينا من الآخر، ما عندناش حل آخر. أنا كيما قلت لك والله ركبت لي على هذا اللي يصير في هذا اللي يصير في امريكا، راهو ال hip hop لم روحه وعمل روحه ميديا. Non فما لأن حتى في الراديو، في الراديو فما 4 ولا 5 des radios، معناها كلام زاد. نحن في تونس ثامر كي يقول وراك motherfucker يقصوا عليك، يعملوا لك titre، يحطوا بعض غنية الباستا رامز ولا الميثود مان my bitches و fuck you off ولا زب، يعملوا لك عليه titre. Non يلزم قناة خاصة بالرسمي بال les rappeurs التوانسة، يلزم بالرسمي خاطر فما des rappeurs média ال hip hop في تونس. في تونس صاحبي. باش نحكي لك حاجة، أنا باش نحكي لك فكرة بسيطة ياسر. فما des rappeurs في أمريكا بطلوا الراب وعملوا راديوات وعملوا استديوهات وعملوا معناها des maisons de disques وحاجات من النوع هذا، واستثمروا في ال hip hop من ناحية أخرى. فهمتني؟ خذا دور اخر، هذاك يرابي، هذاك مش ما نعرفش يصور، هذاك يمنتج، هذاك كل واحد يعمل في حاجة، هذاك يدجي، هذاك يكومبوزي موزيكا، كل واحد خذا حاجة على عاتقه، فهمت؟ في تونس عندنا العباد الكل تحب ترابي. وفما فازة اخرى نحب نعيبها على les artistes في تونس. اي artiste في تونس يطلع في التلفزة عنده وراه compositeur نتاع موزيكا نجحوا، عمل له موزيكات محليهم. ما ريت حتى rappeur مثلا نحكي على ال compositeur اللي معاه اللي عمل له في ال production تاع الموزيكا نتاع ال beats. مثلا انا واحد من الناس براون هذا اللي هو معناها شطر خدمتي انا 50% اللي نخمم فيه انا في ال hip hop وفي الموزيكا و les idées على كل شيء نعمل فيه presque 50% افكار من عنده هو. فما 50% في خدمته هو، presque 50% افكار من عندي انا. يعني نحن we share experiences, we share knowledge of hip hop. هكاك باش نجموا نتقدموا ونخدموا معناها in harmony, we can work in harmony. نحن اللي يطلع في التلفزيون ينسى ال groupe كامل معاه. Exactement، ثقافة غالطة، ثقافة نتاع نرجسية زبي، فهمت؟ نرجسية يعني نرجسية مزيفة الزب، ما تخرجش عليك حتى تتصرف هكاك. انت نهايتك الزبي في يوم ما كنت واقف راس الناج تطلب في جونتا من عند لحام ولد حومتك اللي ربما انت تو ما نسيتو اصلا، تعرفوش. صحيح بالضبط. ومدلك جونتا باش انت مشيت تكيفتها وعملت titre من الزبور. سيجار ولا تنين تكيف. بالرسمي ينسى استوديو اللي قابل فيه رجال، ينسى ال beat maker نتاعو بالرسمي، ينسى ولا يحب يحكي باسمه هو، وانا تعبت وانا عملتها، ما ينسى الرجال اللي كانت معاه. وهذه حاجة عيب بالرسمي، هذه حاجة عيب. براون خويا. براون خويا هذا واحد من ال golden boys في تونس. براون شكون خدمت موسيقى في تونس؟ قال لك شكون خدمت موسيقى في تونس؟ فينيكس برشا. كيما شكون؟ ما يصيرش بالاسامي سمينا خويا. والله برشا. خدمت فينيكس، نتفكر ثامر قبة فيرو، شكون اخر؟ باقي كل تيتروات مع امريكان، معناها juste العباد اللي نعرفهم في تونس واللي انا صحاب. معناها في تونس ما خدمش مع برشا، مع كعبتين وكعبه. هاي هكاك. كعبتين وكعبه من العباد الباهيين القراب لي على الاخر، وانت فينيكس automatiquement باش يكون قريب، خاطر فينيكس شخصيته من شخصية العباد اللي قريب للناس الكل مع بعضها وفي سياق متماسك، معناها متوازن، فهمت؟ يعني full باهي مع الناس. فينيكس مع باهي مع العباد الكل، صحيح. في حاجات فما حاجات اللي ما يعرفوهاش على فينيكس. مثلا فينيكس يبدا واحد من صحابه لهنا في الحبس يسوبورتيه وهو عايش في سويسرا، يبعث له mandat ويسال عليه، فهمت؟ مهما كان، فهمت؟ هذه من الحاجات اللي ما يعرفوهاش. معناها فما حاجة اخرى قاعدة تصير في ال backstage نتاع ارتيستوات ما نعرفهمش، الميديا ما تحكيش على، ما تسالهمش معناها ال artiste كي تجيبه، cause this is what hip hop is about. صحيح. و déjà فما واحد من groupe كم الاسمر تامر، تعرفتوا الاسمر اللي جابه يبدا يغني وتدور وجهك تخش عليه فيليكس يغني. شريف الزومبي، والله العظيم كلمت فينيكس، قلت له فينيكس نسمع في ال titre نتاع ثامر والولاد، قلت له فما واحد تخش عليه انت بالضبط، قال لي كحلة راهو ذاك يحبني على الاخر ويسمعني ونعجبه برشا، راهو كي تدور وجهك تقول فينيكس قاعد يغني. معناها محليها، شو محليها الرجله، معناها حتى des rappeurs تبع بعضها ولا تنسبيري من بعضها، اما بتربيه وباحترام وبرشا. عفوا. About right now, he's a real street nigga. هو كحلوش. He's a nigga. هاك عباد اللي يحبوا الحاكم بجونتا عادي يقطع من الكاتوت نتاع خليهم جونتا في البلاصة. يعني عنده مسارات في حياته وعنده تجارب خلوه معناها يكون بالشكل هذاك. وزومبي ذاك في مرحلة ما من حياته انسبيرا من فينيكس وسمع في فينيكس اللي هو à la fin واحد منا نحن من محمدية. We share experiences. That's how we grew up. عادي it's all normal. يعني we share hip hop، هذيك الحكاية. يعني فيه لمسه مثلا من فينيكس، سمع فينيكس مرة تاثر به، عجبه رابا بطريقة معناها ب façon directe، جات كتيبته تشبه الفينيكس وتكنيكات وكذا، mais قاعد يتعلم، mais قاعد يتطور، تبارك الله عليه، فهمت؟ وكتيبته real على الاخر، كتيبته real على الاخر، ما يكذبش مثلا هذاك كي تبارك الله عليه. ما عندوش الكذب اللي يحكي فيه بالرسمي. هذاك نحبه الطفل هذاك، نحب نهار نعمل معاه live. شريف تحفون على الاخر، وليد باهي، ولد حومه، يخدم في خدمة مزيانه غير ماك تعرف، معناها سياق نتاع العيشة في الحومه الشعبية صعيب برشا، يبعدك على الاستوديو ويبعدك على برشا حاجات. صحيح الحق الحمد لله. يا خويا رحمك الله صاحبي in the United States of America. حبست تسليم الدنيا. يا دي لاباس يا خويا، ديما هي بطبيعتها ماذا بينا ظلمه خير ديما، فهمت؟ خاطر النار ماك تعرف العينين ياسر. وسيم قال لك ال beat makers في تونس 90% منهم يسرقوا. يا ودي يسرقوا ما يسرقوش يا ودي، المهم اعطينا beat makers. اكثر مشكلة في تونس هو ال beat maker، راه والله ما عندك خلي يسرقوا خويا. المهم اعطيونا بيامات في تونس، اعطيونا بيامات. l'idée اللي طرحها توا السيد هذا فيها الصحيح وفيها الغلط. فما يسعى عباد تسرق بالرسمي ونعيبوا عليهم الشيء هذا. سرقت مرة اثنين، تعلمت من حاجة مرة اثنين، اعطيني انت شنو صنعت، تعلمت ماك الحاجات هذوك اللي سمعتهم ولا في مرحلة ما سرقت. بيت سمعت وتصنتت وتعلمت وعملت حاجات مزيانه في les beat makers في تونس. كما مثلا انسان عنده معناها type معين ومزيان يخدم فيه، كيما شو اسمه اللي يخدم مع علاش اسمه ذاك ماشي مهدي مشفر، كيما اللي يخدم مع كاسترو زاد. اي ذاك هو مهدي. اما كاسترو جاب واحد اخر جديد، كاسترو جاب واحد اخر. كاسترو خدم حتى انت خدمت بيتات كاسترو براون، خدم حتى مع براون كاسترو. عيب خدموا فازات مزيانين. فما زاد مدرسة أخرى، مدرسة شو اسمه منزل بورقيبة، يعطينا نخدموا خويا، خلي نشجعوا الرجال، خلي تخدم هذه، خلي بالرسمي. لهنا rappeur في حومته يعمل برشا فلوس، راه لهنا rappeur يلبس gold teeth ونيكلك اعز ميكانيك والدنيا عليه، يفرق سيدي في حومته بركه، والعباد supporter ويخدم ويعمل فلوس، صح. حتى ال beat maker زاد لاباس عليهم على الاخر، معناها presque كيف الرابورات فلوس عندهم والدنيا. صحيح، هذا صحيح بالطبيعة. انفستيو في رواحهم، الناس هذه انفستت في رواحها عايش خويا. مش شرجي بالساعة. الناس هذه جابت ال culture وعرفت فما فيها فلوس وانفستت رواحها فيها. تو مثلا انا عندي programme في ال hip hop، يعني برنامج ومشروع صغير معناها تحفون على الاخر ومزيان على الاخر. كان مثلا نحصل له les moyens معناها اللي نجم باش نخدم بهم، تو نعمل فازة جديدة غدوة في ال hip hop محليها على الاخر وبتضرب على الاخر، فهمت؟ تاع des interviews معناها مع رابورات في قالب قاعدة شراب. مش بيه تنجح لو على الاخر. نسكروا ونتكيفوا ونتحدثوا. مش بيه. نسكروا ونتحدثوا ونتكيفوا. يا ما مستحق، ما تصورش تستحق راس مال. تستحق راس مال. عليه نتاع شنيا؟ لازمك ميكروات، لازمك ميكروات، لازمك PC، لازمك انا نجيبو فيهم ب live معناها بتليفون و connexion، وحط تليفون بالعرض وتخرج. لا ما لا كي لا كي ديما ناقصه، ديما تحسها ناقصه. شنو ناقصه؟ شنو مثلا؟ ديما باش تقعد تغزر ناقصه برشا معناها، باش تغزر ال rappeur بطبعه في حومته كيفاش يعيش كيفاش يحكي. فاهمك. ما فما حاجات ما يلزمناش نقعدوا ديما نخدموهم بتقنيات متخلفة، فما تقنيات متقدمة توا على الاخر، وباش تعدي كصوت qualité مزيانه وما يصيرش قصان كيما تو تعطيل نتاع connexion ومشاكل. نجيب انا نسجل خويا بالكاميرا نتاعي صوت رايد مريقل، من بعد نهبط على اليوتيوب يحل هو يشيخ عليها وحده، اموره واضحة، لا صوت يقص لا connexion تعبك لا حتى شيء. كان عملها كحلة بغدا الاولاد راهو سرقه من عند ثامر باش امورنا واضحة. يا خويا انا مسامحك فيها. مسامحك. نعم احنا هربنا منها البلاد وانت تعرف، انت déjà اخر فيديو عملته على الفيسبوك نتاعك يا ولدي الرسمي كلام يوجع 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 بالضبط، وهاك تشوف العباد الرجال ماتت البارح وما مقصوص والزهروني وجعبه، واسمع وماجد الرومي جايب 400 مليون من الاخر. وينهم الارتيستوات نتاع الراب في الموضوع هذا اللي معروفين؟ مش ما نحكيش على اللي مش معروفين. مش عندهم باش يعملوا شنو، مش مدخلهم باش يكتب لك غنايه باش صحيح باش تضرب. ما ابكي على البلاد صاحب، قلت لك ماجد الرومي صحيح جاي صحت 400 مليون جاي. ما مقصوص وعباد يوصلها في الماء بالبلاستيك والدنيا شبيك يا معلم. اعطيني انا rappeur اعطيني 20 مليون ونطلع لك في كرتاج تشوف شنو نعمل. تنقعدوا كرتاج كامل بالرسمي ومخك يقف. مش باش يخلي باش يعطيك كرتاج نتاع بلديه نتاع الناس لاباس عليهم في تونس، فهمت؟ بالنسبة لي هو عيب يخرجوا لحومه شعبية وبما يسمى زاحف، يعني نازح، فهمت؟ هما يعتبروا انه اللحوم الشعبية يعني حشرات، ناس نازحه، فهمتني؟ وناس ما عندهاش الحق انها باش تعيش وانها باش تحكي على رايها بحرية، معناها فهمت؟ هما يعتبروا انه ما عندناش الحق، تحبوا يطلعوا لك في كرتاج انت. ربما كلاي طلع على كرتاج، ربما كلاي وبلتي يكونوا معناها حالات، قد يكونوا حالات استثنائية، وكان من اللازم انه معناها يخرجوا. non كلاي عمل لهم فيديو قال لهم عادش حكم انه ال public طلبها. عمل لهم فيديو قال لهم انا قبل ما تحبوش تطلعوني، قال لهم انا تو خذيت décision ما عادش باش نطلع في المهرجانات والحكايات، معناها باش نطلع على البلتي ونعذر البلتي انا انسان خدم على روحه وتعب في امور راب وتوا. No كارتاج it doesn't represent me. حتى من الجانب التاريخي معناها كارتاج لا تنتمي لتونس، كارتاج فينيقية زب، ماهيش أمازيغية. تونس أمازيغية زب، فهمت؟ الأرض نتاعي، لكن كارتاج ما يمثلنيش زب. shit تاع برجوازية، التاريخ يا معلم نتاع الناس، نتاع الناس. أكيد لازم تفهم موقع، أكيد لازم يكون هكايا، خاطر أنت باش تحط في ميديا باش تجيك صحافي فهمتني ولا لعبها ود قحبه يحب يحشيه معاك، ما تكونش انت cultivé يحشيه معاك. اي stop stop تايس تايس stop. برجولية محلية ال live مع ثامر، والله العظيم محلية بالرسمي، برشا مواضيع برشا حكايات. أو رجع ثامر. أهلك أهلا. أخويا. فهمتني خويا. يعني فما برشا حاجات. اي سامر عندك connexion. حلوة الفكرة بتاعك. oh shit. سامر تسمع فيا خويا ولا ايه؟ حلاس القاعدة خويا برجولية تبارك الله عليك. نسمع فيك صاحبي، نسمع فيك. مش راب بركة حتى امور تاريخ. خويا حتى انت تبارك الله عليك صاحبي. ليه هذه فكرة بسيطة على التاريخ، ما تعمقناش في التاريخ وما حكيناش في تاريخ تونس نحن انا وياك. حكي عطيتك لمحه كيكة عابرة معناها، قد يكون اي واحد معناها فرخ صغير تقرا يقرا sixième ولا quatrième année يعرفها، فهمت؟ صحيح. وما العيب انه ما يعرفهاش. صحيح خويا، معنا خويا حتى اللي ما يعرفهاش يتعلم و normal ويحسب روحه ما فهم شيء normal. نزيدو نكملوا خويا ولا نعملوا لنا freestyle نبدلوا بيه الجو نتاع القعدة؟ يا خويا ال freestyle بالشيح، على خاطر اذا كان باش نحطوا موزيكا تو معنا جيران محترمين. تسمع فيا؟ نسمع فيك فهمت. معنا جيران محترمين بالكرافاتات، ما يعبروا عنها الكرافات. كاركتين ناس اسمع، ناس يقوموا 8 ويمشوا منظمين وكذا ويتقلقوا من الصوت العالي. اما تو نعطيك معناها freestyle بالشايح، معناها من غير موزيكا، خاطر باش نحطوا موزيكا باش All right bro, let's go. Yeah. That only God wanna coaches. My brother's very ferocious and heavy metal soldiers. Yes, I believe in God and bless. Smoking on a corner, drinking, popping bottles through the less. How these rappers tell them that I'm representing the best. Picture this, I'm on the list. These rappers talking and dissing on me cause I'm activist. From the eastern to the west, I lay the hater, he confess. Plus, battle his niggas, see the ghetto is this. Where I live is dangerous, that's what is written in the press. When I hear his bitches talking, definitely I'm not impressed. Got my brothers rolling with me on the route of the success. Doing all the staying humble, this the shit that we don't mess. No Rolexes, no big chains, no jewelry. Some fag rappers, they acting popple and VIP. Them skin jeans, them little asses, them wives cheat cause they weakest in the pushing and they couldn't even breathe. How those rappers back and all this bitchy, they don't know it. When I'm on the booth, I rock the mic and keep it rolling. Slow and fast, throwing backs, God bless what I'm doing. I'm kicking ass, illusion, stress, and I'm keeping it going. Cause what's up? برجولية ثامر نسمعوك الحويجة بالعربي. كمان عندي قديم بالعربي ما نسيت. ما تنجمش حتى تتذكر. ما نجمش صح. يا العربي مع سيد خطيته. ما راح نزعت من راسي. معناها TMC كي يغني English only. It's gotta be global, brother. So we only got only a couple people. We need to speak to the world. But you speak to the, you know, something million people gotta hear you, my nigga. They wanna know what you say, bro. Brother, I don't give a fuck, brother. I wanna speak to the world. I'm living life. I'm letting my mama tell a nigga I ain't living right. Yeah, that's what's up, brother. That's what's up. أعلك أحلى صاحبي. مريق خويا. كل واحد خويا ويعمل حاجة اللي تساعده والحاجة اللي يحبها وكا. أكيد فما برشا في تونس مثلا يغنوا راب تونسي. باش نزيد أنا نعمل زحمة في السوق الزبي. باش نزيد معناها نضيقها. خليني يا خويا مختص في حاجة معينة. عايش مع ال dream نتاعي، عايش مع الافكار نتاعي. تعمل look لروحك. ايه يا خويا look وحدك. اكيد مش هما côté look، اما مش look اما حاجة وحدك معناها تبعد عن الناس. الناس الكل تبيع سمك. اكيد تبيع معدنوس. هذيك صح. حاجة نتميز بها. شباب صاحبي شباب. حلوة ياسر. فماش خويا sujet اخر مازلنا ما حكيناهوش. يا خويا سيجيات برشا هي خويا واسمع والقعدات مازال سيجيات ياسر. وتونس وهذه الاولى وان شاء الله مش الاخرى صاحبي. اكيد صاحبي اكيد. كلمة في les rappeurs هذا قال لك كلمة في les rappeurs التوانسة تبعهم. كنت نحكي على les rappeurs التوانسة انا وحكيت وجبت اسماء معناها. فما عباد باهيين، فما برشا عباد باهيين، فما برشا عباد ارتستوات بالرسمي معناها. صحيح صاحبي حلوة ياسر. برا خويا. ما نتبعش برشا. برا خويا. خويا محلاها قاعدة معاك بالرسمي، محلاها. اسمع نتقابلوا في الصح ان شاء الله. ان شاء الله خويا، ان شاء الله، ان شاء الله صاحبي نقابلوا في الصح. انت يجري ان شاء الله. وقب بطبيعته، وقب ما زلت نسالو راني live واحد اخر وحده زاد هذاك. ان شاء الله تبدا انت بحذاه نعملوا live. I want to give a big shout out to my blood brothers, to my blood niggas. I want to give a big shout out to my big brother, Big Gib. I want to give a big shout out to my brother Brown, my brother Avero, a lot of my brothers from باب سويقة عندنا يعني اصحاب غاديك وناس في ال team كذا، فهمتني. فما برشا عباد من البلايص الكل معانا presque يريبريزنتو نفس الفكرة نتاع البات، وهذا هو خويا. It's all about hip hop. It's all about hip hop. ماتش نزل هاي خويا. احلى تامر واحلى رجال واحلى احباب. تحياتي صاحبي. واللي فاتوا ال live القديم نتاع ال Big Squad نتاع ثامر والنافير والبيج جب ورجال جمنه ورجال باب سويقه راه موجود في الكحله TV، وهذا زاد ان شاء الله مشاوت على كحلة TV. اكيد. هاي. اكيد صح، اكيد اكيد. تحياتي، السلام عليكم. Take note.